ما حكم الحلف بالأمانة والذمة؟ كقول الناس أمانة عليك أخبرني بهذا الشيء أو في ذمتك، جزاكم الله خيرا. الحلف بالأمانة وبالذمة لا يجوز، ولا بغيرهما من المخلوقات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. وقال عليه الصلاة والسلام: من حلف بشيء دون الله فقد أشرك. رواه الإمام أحمد في إسناد صحيح من حديث عمر رضي الله عنه. وفي الصحيحين عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: لا تحلفوا بآبائكم، من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: لا تحلفوا بآبائكم ولا بأمهاتكم ولا بالأنداد، ولا تحلفوا بالله إلا وأنتم صادقون. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: من حلف بالأمانة فليس منا. فلا يجوز للمسلم ولا للمسلمة الحلف بغير الله، فلا يقول بالأمانة ما فعلت كذا، ولا بذمتي ما فعلت كذا، ولا بحياتك ما فعلت كذا، أو حياتك ما فعلت كذا، أو شرفك، أو بالنبي، أو بالكعبة. كل هذا لا يجوز، كله من الشرك. لكن قال في ذمتي، هذا لا يسمى يمين، في ذمتي لا يسمى يمين. أو قال أنا أعطيك هذا الشيء وأنا مؤتمن عليه، ما يحلف بالأمان، يقول لك في هذا ذمتي، لك في هذا أمانتي، إني لا أخونك، هذا لا يسمى يمين. أما إذا قال بأمانتي أو برأس فلان أو بذمتي أو الأمانة فهذا كله لا يجوز، لأن الحلف يكون بالباء أو بالواو بالتاء، كالله والله بالله. فهكذا إذا قال بالأمانة والأمانة والكعبة بالكعبة، حياة فلان، شرف فلان، حياة أبيك ونحو هذا، كل هذا يسمى حلف غير الله، لا يجوز.